Not bad. هنري كافل ما بيمثل في Witcher، تعرف؟ طلع ما اعرف، تعرف انه بيمثل بداله دي ام ما ادري شو اسمه، ما اعرف منو ها. اظني هذا الممثل مال ديدبول. لا ما اعرف، وايدين يقولون انه بيطيح The Witcher من سبة شيء. يمكن ما ابغى. ايه عارف، ما اعطوه، ما شاف agreement. Okay يمكن يا اسطى Rusted Road hunter. شوف if you can land a CC on hunter sheep we go hunter، بس ان شاء الله طلع druid. انا ان شاء الله طلع druid. Hunter على ال tomb. Hunter لا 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 we go druid. Sheep hunter. ها هو في ال tomb، بس انت لا تلعب هني عباد، لا تلعب هني، لازم تلعب على ال tomb ولا بتموت. هذا في النص، هذا هو طلع عند druid. بس تقوم تسوي CC حق hunter؟ اسوي له cheap shot عشان تسوي CC ولا؟ Okay nice nice. سوى trinket. You wanna go out? Resheep? Go out? Okay, nice. Okay. Okay, nice, nice, nice. Nova, nice Nova. Holy shit, nice. اختفيت انا، اختفيت ببلاش. بعطيك damage، بعطيك damage. If you can sheep, in 10 seconds بيخش DR. إيه، 10 seconds. إيه، إيه، إيه. Okay. جاز 3 2 1. بس هي blind حقك. بس سوى trinket. في land sheep GG. اعطيتك هرت. You need to repoly ها. اعطيتك damage. عندي eviscerate الحين. الو السوداء. انا بسوي trinket على ال trap. اعطيه full kidney هني. Out of form هو. Man. بقدر اسوي شيء عباد ما يموت. اسوي dismantle، سويته، سوى dodge على dismantle. وايد تستوي لي dodge على dismantle و gouges. هي هي هي، بس ما ظني خسرنا ولا شيء. شو؟ هال map لازم انت تلعب في النص وما تلعب في ال open. انت فكر فيها شي، ال hunter ما يروم يطلع من ال nova، بس عنده حركتين يخرب عليك من fear. يعني عنده scatter وعنده شو اسمه. ترى هاي هي، اعرف ترى اللي انا ابغى منك في هالحالة تسوي defreeze hunter، ما في شيء يرمي يطلع. Sheep hunter انا بزخ druid. انت بتروم تضربه على الاقل في ال full kidney، يمكن مو في ال cheap shot لكن في ال kidney. وعسب اخر الجو قول لي عباد، قول لي اخر الجو شو ورا مسوي؟ اسوي cheap shot gouge، اتم شي gouge ليه ما انت تجهز عمرك تسوي sheep وشي بعدين اسوي kidney. ايه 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 ايه. ف لا غلط، سوي defreeze sheep، defreeze sheep. ليش جيت gouge hunter وين شو؟ ترى gouge تعطي combo point، فتشيل combo point من هناك. Arcane rogue بيختفي، بيخليها combat، بخليها combat. ال rogue طبعا. Nice nice. هي اذا زخت فوق، زخيته زخيته. سوي vision، سوي vision، بصير blind، بصير blind. بس don't touch rogue، okay؟ بس خليك شي. سويت blind انا، vanish. بحاول اسوي له sap، سوي له sap متى ما تقدر تسوي sheep حقاكي بزخ هذا. okay انا بفتحها. اوه ابوك، لا غلطت في شيء. It's fine, it's fine. We got this. Yep. Yep. Eye عقب شوي بيصير عند ال eye هاكي. ان شاء الله ما يجي عند هذا ال eye. بس هي شو اسمه first aid ما باكل. حلو حلو. قرت قرت عندي cloaks عقبها. اشكرك. Time is money, friend. شفت ال macro شو سوى؟ ما خلى ال rogue يسوي شيء. انا كنت اباك، شفتي ما انا سويت blind into sap، كنت اباك بس تسوي، بس اباك تسوي شو اسمه sheep على ال mage. ايه ايه، بس انا شفت انك انت ما تقدر تسوي sheep، ما تقدر خلاص. انا لازم افتح ال rogue. انا هناك هاي الحاله ما يستوي يسوي اي شيء ضد ال mage، تعرف؟ لا كان في شيء اقدر اسويه. اول ما اسوي sap على ال rogue اسوي step Garrote على ال mage بسوي vanish، بس جي وايد بخسر cooldowns. ما كنت بروح اسوي 1 في 1 بعدين. اسوي Garrote على سبب اسوي له مثل هذا كان CS. ايه ايه، ترى ال rogues يا يفتحون Garrote يا ambush. ايه ترى هاي، ترى هو ال rogue جي دوره يعني 1 في 1، بس انا اسوي counter حق هالشيء. خلي خلي مختفي مختفي مختفي. ايه okay بصير paladin. زين هم هني، هم هني، هم هني فوق راسي. okay sapping now، يلا. سوى divine shield. ايه بس يشيل عاد. اوه سوى trinket. Nice nice. I can blind him، I can blind him. الحين بسوي ال blind. ها okay يلا يلا. انا okay، انا okay. Please please. اوه سوى sac، سوى sac، سوى sac. مو بالحين، مو بالحين. 3 2 1 جو. سويت Garrote على ال trinket. تم الحقه، الحقه. Eviscerate، Eviscerate. لا سويت له gouge please. اي شيء، ما عندي شيء، ما عندي شيء. هاك لعني لعان اخر شيء. لعبنا صح بعد. شو؟ Sacred Shield. What's up? Have a good one. متأكد تقدر تفصخه؟ بس هاي chance يطلعني ال unholy. ايه. ما اعرف. ايه؟ ايش بك عمنو؟ مم. ما اعرف والله. ايه ما اعرف. ورا ال pole بس انا كنت اضربه، بعدين اخ طلع من ال CC وكفخني. مع انه احس سويت يعني كل شيء صح. ايه بس ما اعرف. ايه بس ما اعرف شو كنت اقدر اسوي يعني. انا ما قلت انا شو كنت اقدر اسوي. مرة ثانية لازم ما اسوي sprint. هذا ني طلعت. Nice. Go go thrall. ها اوه طلع ممكن. سويت trinket على شيء غبي. انا ميت. Nice nice. انا ميت انا ميت انا ميت انا ميت ميت انا مت. Dancing with the Stars. Hey, how you doing? شنو؟ TBC ما كان شيء، TBC ما يسوي شيء. بس Starfall هاي قوية يا اخي. و Treant بعد. ما رمت، انا سويت stun على انا غلطت في ال trinket عشان يجيني stun قدي، Cheap Shot قدني، عقب Cheap Shot قدني. مشكلة استوالي root في البداية، هال root وايد يخرب علي. فأنا سويت cloaks على ال root عشان بسوي damage، ولا ما كان بي damage. هو يحط على عمره شيء يوم تضربه يشتري لك root. ما اعرف شو اسمه ال buff. مع اني كنت العب root قبل. ايه. Exactly, yes. Humans خرع على ال humans. Lock اذا rogue غلط trinket يصير rogue. ال Lock هني ال Lock. بحاول اسوي له sap، بحاول اسوي له sap. انت مختفي صح؟ متى بيخوص قول لي. طلعت ال rogue، طلعت ال rogue. هني فوقي. حاول تسوي ايه، سوي لي sheep اي شيء اذا قدرت. Okay. بهجم عليه، بسوي blind حق هاكي. سوى trinket على طول. Okay. سويت ما عليه bleed صح؟ ايه. انا most likely خسرنا. الا لو سوي vanish ني. سوي vanish. ما اعرف وينه. ما اعرف كيف بتسويها، تسوي لي sheep وما اعرف شو بيستوي الحين. عندنا المفروض نحن نفوز لان bearable بصراحة. Can go either way. طلعت ال rogue again. حاول تجيب هاك sheep. يلا. جيز عباد. Okay. ما عندك شيء؟ اوه. لا كان اذا طلعني خسرنا. اي ترى هاي هو human المفروض هو يطلعني. لان تخيل انا ما عندي trinket، خلاص ما عندي شيء، ما عندي شيء. استعملت preparation، استعملت كل شيء. وانت بعد ما كان عندك trinket، بس انت عادي تعيش يعني. ادري. I can't equip that. زيبا يلعب. لأن أسرع فرصيت أكثر عن الأكل. مشكلة التالنت اللي يعطيني إياه اللي ألعبه ما تحط 1 out of 3 camouflage، يعني ال stealth cooldown 8 seconds، المفروض يكون 5 seconds، بس انا اعرف ليش حاطينه، لان ما تسوي re وايد، يعني اذا بتسوي re مو على طول عقب ال stealth. Enhancement DK، لا ما اعرف انه يصير. ايه ال DK هني فوق راسي، سويت ال sap، go go go. That spell isn't ready yet. That's still recharging. Okay انا يلسله، هذا يلسله. انا اختفيت، ها سويت cloak vanish، عندي blind، عندي كل شيء. Okay بس هذا بي heal هي ال full already. تروم تعيش صح؟ Oh man, that's bad. Okay. سويت blind، سويت blind، go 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 go. بيموت بيموت. نسيت انه yep. اخ هذا ما كان عندك block صح؟ كان عندك block؟ That spell isn't ready yet. ليش ما دقيت block يوم هجموا عليك؟ That's still recharging. سوى trinket على شو هو؟ ال DK؟ احس عرفت blind مكمل على هذا ال spam يعني. انا ما اعرف متى استعملت ال block، يعني offensive block. لو استعملت defensive كنا بنفوز، لان نحن سوينا re، شو اسمه، يوم تسوي re انت تتم في ال block لين ما يخوز الديار، خلاص بطلع على هذا full Cheap Shot full kidney و haki blind، GG خلاص ال game. ما عنده ما اي شيء. ايه بس haki تعرف شو مشكلته؟ سوى trinket wolves، من يسوي wolves خلاص ما يقدر تذبحه. عنده Shamanistic Rage 40% reduce damage. ما يشتي تذبحه، ما يشتي. ي heal full. We go shaman طبعا. Okay. ما في sap، ما في sap. اطلع nova فوق الصندوق، okay؟ 3 2 ايه no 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 please. سويت الجارج، ها؟ يلا سوي cast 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 cast. اوه سوى fear، سوى trinket fear. فيني hex. يلا يسكفخها. هاكل بدون. تبون تطلع؟ عندي شو اسمه؟ Just survive، okay؟ Okay. عندي blind go، عندي blind go. سويت disarm. 3 2 3 3 3. بس هي gouge حق هذا، blind حق هذا، جو. ايه sorry I got greedy. بس اقول لك اني شو اسمه tricks. 3 2 افتح. 3 افتح افتح. 3 2 1. إيه، احاول ا cast على اخر شيء، فهمت؟ شي اسوي. يعني إيه. عارفه عارفه عارفه. انا هني قلت له no okay كان nova. That was a nice gouge into a blind though. Keep it real. It's like a really Nice, decent man. crowd control, dude. GG, but well played, dude. اشكرك والله. ايه trinket fear. تعرف ان كنا نروم نذبحها اول go لو سويت shadow dance؟ لا يعني اتم اسوي shadow dance اعطيه ambush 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 كان بيموت. Yep. ترى شو سويت انا؟ سويت gouge summon blind warrior. لا لا، سويت gouge summon blind warrior. ايه عارف عارف، عشان ما يسوي لك wind shear grounding. ايه بالضبط هذا اللي سويته for that exact reason بعد. شلون؟ ايه pressure. إيه. لا غلط غلط، هذا ال retail، لان ال retail وايد scripted، هني ما في سكريبت، هني شي تحس كله شي اي شيء، تعرف اي شيء يركب في ال game سواه. Retail شي script، okay سوى trinket، انا سويت هذا، انا سويت هاكي، سوى يلا اطلع برا، يلا انا سويت هذا، انت إيه. Okay okay، قول لي وينو، قول لي وينو. بعده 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 بيتم هناك ولا يس يتحرك؟ Okay okay احسن. Okay okay، بسوي sap حق هذا، بسوي sap حق هذا. 3 2 1، سويت sap حق هذا. دش in combat 2. لا بعده بعده. Okay سويت sap، go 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 اذا تقدر. عارف انك وايد بعيد. سوى لي fear. ما اعرف شو اسوي هني. سوى trinket. Okay okay okay، انا اختفيت، خلاص اختفيت. Cloak vanish. عاد ان شاء الله تعيش. سوي nova وما ادري شو هي هالسوالف. عندي اقدر افتح. 3 2. يا حبيبي سويت لي. زخوني fear. Vampiric touch الحين بيفتحون. انا ميت، انا ميت. سويت blind بس شي. ميت ميت، انا ما عندي شيء. شو هالحظ؟ لانه طلعني من السلط خسرنا ال game. لانه هاكي طلعني من اول جو بعد خسرنا ال game. اصعب شيء هني في الدنيا انه ما يطلعونك من vanish، هذا اصعب شيء. Time is money, friend. ما اعرف. طلعني من ال stealth، طلعني من ال stealth، هذا شيء يعني اذا شوف لازم تعرف شيء. Rogue يطلع من ال stealth يخلص ال game. يوم سويت sap ال priest طلعني من ال stealth. يا اخي المشكله تعرف شو؟ انا كنت لو است هو تعرف ينقز شي هوب طلعني، تعرف؟ سوى fear على طول، ما قدرت اسوي شيء. مع ان اللي سويته صح، سويت له هو sap، بعدين سويت حق ال mage sap عقب ال blink. Huge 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 huge. انا كنت عقب cloak vanish خلاص لازم انا ضد هال comp، لازم ما ادخل ال game لين ما يكون عندي cloak again. اذا بس المشكلة كيف بتعيش 40 1 minute ما يستوي. لا 1 minute. We go druid. ان شاء الله اقدر اطلعه. انا صاير هناك offensive شوي. هو هني ورا هال pole اللي قدامي الحين. هو ورا هال pole اللي قدامي. Okay. 3 2 بسوي لي sap ها. I can't cast that yet. بس ادور هذا. Okay ما اقدر اسوي شيء هنا. انا ما اقدر اسوي شيء ليه ما يطلع ال druid. Yep بفتح عليه بس عشان اسوي لك peel. سير ورا الجدار، سير ورا الجدار. هذا فتح علي ال druid. Okay nice سوالي clone. بسوي blind حق هذا، ادخل على ال druid. Okay سويت finish. ايه بس بت علي وشو اسمه. That's still recharging. That spell isn't ready yet. Okay ابغى يسوي Death and Decay الصراحة. انا لسه ضرب pet بس. Pet بيذبحني. That spell isn't ready yet. بس اختفيت. طلعني. Okay. يسهيل. انت عاد عيش. Okay. اخ نسيت اكل بعدين اختفي. نسيت اكل الحين. ايه يعينك. يطلعني الحين من ال stealth. Still recharging. That spell isn't ready yet. That's still recharging. What's up? Be good. Yep. Dude, imagine a DK is playing at a 1K MMR, bro. Oh, dude. Jesus. Dude. Yeah. Wow, dude. Yeah, that's a very high skill count, bro. يلا عباد نلعب DK Holy Paladin. Easy. You could, you know. If you can't beat them, join them, huh? Bro, I swear, I have a plan of like I need Holy Paladin in Classic Wrath. So whoever's going to play a warrior or a DK, we can just collab these CDs, yeah. ايه اكيد. ايه ترى هاي اللي ياسين نحاول نسويه. Elemental. ايه بس ال rat. يلا هم هني ها. بسوي sap حق ال rat الحين. 3 2 1 sap rat. اوه سوى له hop. ما اقدر اسوي. Okay هذا hand of nice. الحين بفتح عليه. بفتح بجارت. Oh my God كان 1 second على ديار. شو اذا فوق كذي. يموت. ان شاء الله ما يطلعني، ان شاء الله ما يطلعني. انا okay. بس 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 هي خلاص بيطلع. Isn't ready yet. عندي blind بعد. يلا ليه كست كست كست. That spell isn't ready yet. Hey, how you doing? مم. ايه لا لا، انا سويت stop kidney، ما اقدر يكمل. انه هي انه سوى ايه، المفروض يذبحني انا صح؟ برمي blind على طول، بيسوي divine shield. هو على طول اول global اظني سواه، اعطاه hope على ال kidney بوب whatever. الحين ما اعرف اذا اسمها بوب ولا hope. اظني اسمها hope الحين، مو بوب. احسب هذه مال ال feminist قالوا ما يستوي يكون hope، ليش مو hope؟ ليش هذا؟ قالوا hope. ال feminist دخلوا في الموضوع. نفس سالفة every man for himself، خلوه شو اسمه، قالوا ليش every man for himself، ليش مو every woman؟ فخلوه will to survive. DK ترى DK رستو ها، we go shaman، we go shaman. زين بسوي sap حق DK 3 2 1 sap DK open shaman. سوى trinket، double trinket، double trinket. بسوي ال blind، كمل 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 كمل، blind blind blind، كمل كمل damage. That spell isn't ready yet. I can't cast Oh. that yet. يلا كمل كمل، سويت kick، يموت يموت يموت. okay، انت روح. ايه يلا، انا I'm fine، I'm fine، I'm fine، I'm fine. ان شاء الله تقدر تعيش. انا تري بس اتري deep freeze DR. Can't cast that yet. Okay، nice nice. يلا يلا ها، عقب ما يخلص dozen K، عقب ما يخلص dozen K 3 2 ما اقدر immune shield. تروح تعيش عاد. يلا هني بزخه ها، 3 2 1. بسوي لك gouge عشان تكمل انت damage الحين. شوف damage ك ترى. That spell isn't ready yet. That's still recharging. انا اشوف damage كثير طالعك تكسر، تعرف متى تكسر، تسوي gouge على الكسر بعدين kidney، تعرف عشان ما Yo, من max حق it's ال damage يعني. real. ترى هو كله على ال sap عباد. انا يعني war stomp كان بي heal، كان اسوي trinket kick مرتين الحين، في سويت trinket على ال war stomp وفزنا من سبة هالشيء. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. ايه لا، من شفت trinket قلت لا خلاص go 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 go. لا نفس يستوي. ايه يستوي. اظني every rogue has كم percent chance to miss؟ 4% every rogue. انا عندي هال talent. ايه increase your stealth detection and reduce the chance you are hit by spells and range attacks by 4%. ما ادري ليش يخص ال blind. اوه اختف عشان ما يجونا. زين بقول لكم وين. ايه. نروم ايه يستوي بعد نصير warrior sheep هاكي. هو ورا ال pole ها، بس كيف بتسوي sheep على هذا ال warrior؟ زين خلاص I'll sub paladin, we go warrior. هذا اسوي لي gouge كدني. سوى بوب تمشي له. Nice. بسوي لك kick على ال cast ها اذا سوى cast. Okay ما سوى. يس احاول يس احاول. Nice. ايه. يس احاول يس احاول عليه بال bleeds ما اقدر. Nice. ايه عندي blind نصير على منو؟ ايه. Blinding؟ سوي blind. اسوي sap؟ ما اقدر ما يستوي. كان combat. Nice. بعطيك damage. خيب بموت. لا مت. تذبحها؟ I think you can. عليه bleeds. لا stand اظني. ولا battle master. ما اعرف شو تسوي. هل commanding shout؟ ما ادري، yeah I think so، ما ادري. Time is money, Sheep. friend. خلاص كنا بنفوز صح؟ ولا طلعنا divine shield؟ ايه طلعنا. إيه. ايه سويت cheap shot poly blind. لان you saw شو اسمه the light at the end of the tunnel ها. يا اخي بس ناقصنا فينيجي والله لو فينيجي هني بس. God damn, bro. I mean, you guys. I do not والله لا. السلام عليكم. عليكم السلام. يوم كامل مشغول يا رجل، تو نلعب 13 ساعة يعني. الله يغرب. كفو. اقول لك مشكلة يعني، حتى شيء خاص عن الدوام يعني، شيء ما يخص الدوام، شيء. زين اقول لك شو اسمه عباد وعبد عمر. عباد شو الحين شو قررت؟ بس البارحة قلت لي كلام غير يعني. شو؟ يعني بصفة عامة. تحيد البارحة يوم شو قلت لك؟ هي عن واتلك. ايه قاعد تسمع بس يا هسه. صدمني صار. ليش؟ Good duel كان صراحة. انا بعتبر عباد فاز ال duel. يلا. Okay خليك بعيد. بسوي sap حق هذا we go. اركب mount. بسوي sap حق we go shaman، we go shaman. اركب mount. يلا. سويت sap. Go. بسوي ولا اقول لك sap shaman go ها. Sap go. سوي kick. سوى trinket عليها. وقفه بيصير فيها. Seduce. كانت full seduce هنا. بسوي لي blind هذا go shaman okay؟ ولا اقول لك blind shaman go look. Blind shaman go look. عباد blind shaman go look. انا مين؟ ما انت تسوي لي sheep؟ خليني اشوف هال game. ال look؟ ايه سوي لي sheep بس فخني يوم انا full CC كنت. ايه سوي لي sheep عشان بتوقفه وبندمج. انا ذبحني في هال one go اللي احاول اساعدك فيه. ترى عباد انا في نص ال game بجلس اقول لك شو نصير منو، لان لحظه شوي انا سويت queue ولا ايه okay. في نص ال game لان يطلعون نطلع trinkets وواحد منهم ما يكون عنده DR، فخلنا نصير اللي على اللي ما عنده DR. بعدين انت لا تنسى ان look تروم تسوي له sheep عشان بتوقف damage ه. حتى لو ما عندك هذا، لان shaman ما يرمي شيء sheep. حرام كان game نا يا اخي. عادي عنده 1 مو ب spam. انت لو تسوي spam sheep يعني. حرام والله حرام. شو هذا يا اخي؟ letter اللي اعطيتك عباد، شو رايك فيه؟ بس ترى على فكرة اروم العب طريقة ثانية. لا في طريقة انه مو بشرد، بس اسوي لك bite. ال mage ما وايد اكل damage من هالشيء. يعني انا bite نص health بدون ما اسوي bleed. يعني البارحة عرفت هالشيء، ان اول duel كان شي سويت لك bite واحد ميت. بس يعني ما اعرف. مو بطريقة we go paladin، we go paladin. هاي طريقة غبية هاي يسمونها، ما تعرف. okay انا بتم هني ب trade death and decay. لا ما اظني بيرد يحطها هني اتوقع يعني. وايد يا اخي plater طر. ايه بقول لك انا ما اقدر. قولي متى بتخلص؟ يلا سويت sap، يلا اسوي لك gouge. اتري damage ك، اتري damage ك عباد. okay انا بسوي هني cloak vanish. لا، انا طلعت، طلعني double trinket بس ما طلعني divine shield. ال UI مالك في الكاميرا احلى بوايد. اخ. لا ما طلعت. عندي divine shield بس سوي sheep حق هاكي، انا بهجم على ها instant. قول لي يوم بتسوي sheep قبل ما تسويها. اذا تقدر. يلا انا فتحتها. بسوي ال blind، بسوي ال blind. بسوي له guard. Oh man. سويت gouge. وين هذا؟ ميت. مت. اي واحد. ايه ما قدرت صح؟ كنت باني اسوي blind على طول صح؟ لازم افتح بعدين اسوي blind، لازم افتح بعدين اسوي blind. انا اسالك لاني انا اسالك يعني اذا تقدر تسوي sheep، يعني ما اعرف، انا اشوفك في مكان شيء okay قول لي ما اقدر عشان اسويها على طول، تعرف انا كنت ابغى اسويها من الاساس تعرف، بس انا ما اتحركت تروم تيب free poly، فقلت اذا تقدر تيب free poly ليش اسوي blind على طول؟ تعرف شو الحلو في ال poly اول بعدين ال blind؟ في فرق ترى. اذا انت سويت poly وانا فتحت على على قول يا على ال paladin، ال paladin لا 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 خليني اكمل. اذا انت فتحت poly وانا سويت stun paladin، paladin ما بيروم يشيل ال poly حق 9 second حق ال cheap shot to kidney shot بعدين to garrote. زين يوم ما بيروم يشيلها كله، يوم بيقدر يشيل ال poly انا بسوي له blind، ما يروم يشيل ال blind، فهمت؟ already استعمل البوب. ترى شيء احسن poly to blind بدال blind to poly، لان انا اعرف انه صعب، فانا كنت يعني اتحرك انك انت في position تقدر تجيب free poly، فاذا انت تقول لي انا مو position انا بقول لك okay بسوي insta blind على طول. انت فهمت شو قصدي صح؟ من هذا الشيء؟ اخي الحين omni bar ولا اثنين plate، اثنين plate cooldown؟ احس omni bar احسن، لكن ما تخلي omni bar نفس ما هو، نفس ما هو. okay هو هني ال elemental ورا الصندوق هني، تحمل ماجما هناك، تحمل magma totem. زين و shadow priest عدالة. الحين بصير اسوي sap 3 2 1 sapping. سوى dispersion nice. سويت له sunder armor بعد. ما بيسوي شيء. شلم انا ببيعه، انا بختفي. سويت free re. okay ما بخليه heal. Full kidney. بسوي blind حق اوكي، بيسوي trinket. سويت kick على هذا. Okay انا خفيت، انا خفيت، انا خفيت، انا خفيت. يا اخي. ايه بس شو بس الحين كيف بتجيب ال sheep؟ كيف بتجيب ال sheep؟ يلا يلا 3 2 1. Okay ما جبت ال sheep. سويت kick على ال hex بالغلط، كسرت ال sheep. Oh man، ياني fear وانا مشغل Shadow Dance، حرام. Fine, fine, fine. Free re. بحاول اسوي sap حق ما قدرت. سويت sap حق هذا. بفتح ال shaman. Okay بيطلع من ال sheep. عندك شيء حقه؟ I need to get closer. That spell isn't ready yet. سويت interrupt. Nice. Gouge، لا تدقها لا تدقها. Can't cast that yet. Holy shit، كيف دبرت اموري يا ال game يا ريال. That spell isn't ready yet. يا يسوي لك kick على ال hex، ما توقعت انك تجيب ال poly. هي kick تسوي damage. والله حيد تسوي damage. What's up? Keep it real. تعال سوي يا dude عشان بعرف. اذا ما سوى damage عيل انا ضربت right click. ما اشوفها في details. خوز ال ice barrier، خوز ice barrier. ايه حطت poison، ال poison اللي يسوي damage. فهمت؟ اقول شو السالفة. Still recharging. ايه wound poison تسوي damage. ايه انا اقدر ارجع. ايه we go elemental. 3 2 1. نيني. سوى trinket، سويت gouge، سويت interrupt، مات. Nice، بدون Shadow Dance يا ريال. حلو، سويت interrupt على ال heal. Time is money, friend. بدون Shadow Dance تخيل. That's still recharging. Priest rogue. ايه ابغى يطلع ال rogue ما هو يطلعني. ايه بس لازم يصير اسوي sub حق اكي. ولا اقول لك بتم هني، لانه هو يبغى يسوي لك انت sub ويسوي نفس الحركة. شفت؟ oh nice. سويت kidney disarm، سويت ال line قصدي rupture. Okay يبغى يسوي لي nice nice nice. Okay. بيموت. سوي blind حق okay بس. لا غلط وايد ال rogue وانت طلعته. Which is huge. That spell isn't ready yet. Still charging. I can't cast that yet. I resisted it. Cast that yet. Okay بيصير cast سريع الحين penance. That's still charging. شوف من cast سوي interrupt penance خلاص يولي. ايه والله. What's up? Have a good one. ايه طبعا يوم ندش ما نعرف شو السالفة ما بنحب ال arena. كأنك تدش Mythic Plus جي اول مرة تلعبه، تدش تموت من frontal، تموت من على الارض، تموت على ما ادري شو، تصير تسوي wipe وما ادري شو، بعدين تشوف قوم نومه كيف هاي شو يسوون. بس في Mythic Plus الاشياء واضحة يعني، شو يصير غلط فيه. بس اللعبة ياسين يلعبونها من سنين بعد، فكر فيها شي. إيه بس ما حد يحط fiscal cap، ما في حد يحط guide. سنين يلعبون private server ما ينحس. ايه بس تروح تشوف POV وتتعلم. لا لا. نفس ايه اكيد مو نفس skill cap. أنا نتكلم. ايه. انا لاعب Mythic Plus بدون guide. راتري mage. ايه خطف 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 بسرعة بسرعة. ايه ساك ادري. ايه okay اختفى. ايه بيجو راتري. بعده ورا ال tomb. قول لي بيحرك بيجي صوبك. Okay ابى اسوي sap حق هذا. هو فوق ال paladin؟ Okay. تعال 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 بسوي sap حق ال paladin. اوه هذا mage. بسوي sap حق mage ان شاء الله ما يطلعني. سويت sap. سويت trinket sap. سويت هاي. Kidney. Okay. اختفيت. ان شاء الله ما يطلعني. طلعني. Oh man. يسير. انا ميت، ما عندي شيء. حلو والله. I like it. I like كيف يطلعني من ال stealth، يريد يطلعني من ال stealth، يريد يطلعني من ال stealth. Hey, لا. how you doing? احمد هارون قال WotLK الزق عن Cataclysm، قال بعدكم ما تعرفون Cataclysm. يقول بس هو عشان لعب وايد Cataclysm فما اعرف. نفسك انت لاعب وايد mob. بس هو لعب mob بعد، ويقول Cataclysm mob peak. في ناس يقولون Wrath Cata في peak. لا، في Wrath ما حد قال، ها انت تقول mob و Legion و Cata. والله العظيم مو انا اللي قايل، الناس قايلين. يا حبيبي ما شفت لا ستوبس لا هاللعيبه لا رايكو لا واز. خليه يلعب اللعبة اول. ايه ستوبس ما ادري، إيه صح بعد صح، ما ستوبس ما باخذ منه شيء، ما ادري ايش دلوع قاهرني قبل كان يسوي guides حلوة او ان انا بس خلاص هو خذ الموضوع شخصي ترى، يعني حتى ليتش كينج ما بيلعب لانه هو انه خلاص لازم اللعبة. عباد عباد اختف، عباد اختف. زين تعال هني، تعال هني، انت لسه تشوف شاشتي ولا؟ شوف شوف انا بس oh my god صار فوق الحين. انا بسوي sub حق هذا، بعدين اباك تسرق عنه abilities. قول لي متى يخوز عنك. سوي sub يلا. هذا هني ال rogue، هني هني ال rogue. ايه افتح. طلعني ال rogue، طلعني nova هني فوق. Blizzard Blizzard فوقي please. كنت ترمي طلعه. سويت trinket، انت جبت sheep. اصير blind. Go go هذا. Sap sap سويت له. بس احاول بس احاول بس احاول. سويت. Oh my god سويت له dismantle بس سوالي blind. طلعني من stealth، سوالي blind. Yeah سوى Fan of Knives blind. حرام يا اخي كان عندي trinket. يا يسوي trinket اصلا تجيب شي هاكي طلعني. عباد لازم بسرعة تسوي blizzard فوق راسي. Okay بس عيل لو شي سالفة كيف خسرنا؟ Yeah لحقني sprint Fan of Knives طلعني من stealth سوالي blind. يا يسوي trinket على ال blind على طول طلعني dot. لا لا عادي عندي two شو اسمه تعرف ليش اسوي sprint صح؟ لان في اماكن في شو اسمه في كلاسيك لازم انت تصير هناك قبل ما هو يصير عشان انت high chance تطلعه هو قبل ما هو يطلعك. بعدين عادي عندي انا preparation، مو سالفة ال sprint يعني ما خسرنا من سالفة ال sprint. شو السالفة؟ انا ابغى يشوف ال VOD، انا ابغى يعرف كيف وصل لي، انا كنت بعيد. بعد اظني sprint على في ال stealth صح ترى اتوقع. انا حتى انا اسوي dash. ما اعرف انتم كيف ال comp مالكم بس. لا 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 عندي two vanishes، عندي sprint ثاني. Sprint ما منه فايده يعني يوم يضيع عليه slow وايد يعني. شوف الحين هني لازم اختفي بسرعة. فهمت؟ بحاول اسوي sap حق mage، بحاول اسوي sap mage we go priest. يلا 3 2 1 sap. يسوي trinket؟ ما سوى. يلا cast priest. سوى trinket. بيك فوري؟ Okay. انا اسوي له بس okay. Okay بسوي له هني بس. اوه استعمل كل شيء lol. هذا ما جمع عليه الحين. ليش عندي preparation؟ عادي بهي. انا يسوي لك بحيط. قد يسوي. بس لازم ترفع مال ال nameplate عبود شوي. لانه يوم تسوي له slow one poison ولا slow يطلع عليك. عرفت؟ لحظة عباد سوي duel ابغى يعرف. عباد سوي snap ولا block؟ سوي snap بس دقيقة. Okay الحين cancel block. عبد عمر اضرب. شوف لو سوى بس حرك ال nameplate رفعه فوق. رافعنا هاي البارحة كنت رافعنا والله، ما كان هنا. Isn't ready yet. وقف وقف عباد. I don't have a target. الحين احسن، هني وايد احسن. الا اول duel يفوز عباد، اول duel يفوز ضدك. إيه. اخ ذكرتني ب HoN يا اخي، والله لعبة حلوة. ايه على ايام اكيد يعني، الحين ما بلعب، لو العبها الحين ما مستانس يعني. Cherry popper كذا ال announcer. Elemental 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 elemental. Okay, sapping lock now، sapping lock. لا طلعك. زين الحين كيف طلعني؟ Okay ايوه كدي هني سوي له gouge عقب هاي. Okay. Please ذبحه. Nice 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 nice. ايه خش ساكل. الحين جاينك، عندي blind، عندي كل شيء، بفتح عليه على طول. لا لا شو مو بريتيل. تعال تعالي. كل واحد يصير حق الثاني شيء. بندت big debuffs اللي فوق ها عبود؟ ايه حطيته على يسار big debuff. بس هو اصلا مو على يسار؟ لا هو على يمين ولا فوق شي شي، انا حطيته على يسار احسن شي، وايد اوضح. يا اخي هال fist weapon طر عبود، ها مناكس اللي تسكره. اي واحد هذا اللي عندي؟ اللي عند ال enhancement، شوف ال enhancement عندك تورن. كيف يتسكرب؟ شوف يدور، دق عليه inspect. اوه هذا اي واحد؟ Calamity's Grasp. ايه يخرب بيت Calamity's Grasp. المشكلة ما بلبس لو شو هذا. ها؟ اقول المشكلة بس ها اقول بيتحول one hand ترى في retail ها one hand اظني. ايه المشكلة ما بلبسه مول. انت transmog عباد Cataclysm، احمد هارون يقول Cataclysm احلى، ما اعرف احس ما اعرف PvP يقول مو PvE. حتى ال Draynor بتكون احلى انت شي بتحس، لان في هذاك الوقت عباد صدقني انت شي بتقول تشوف. ايه في هذاك الوقت كان احلى شي، حتى ما بتصير Legion احلى عن WoD. ايه اكيد. BFA احلى عن الوحيد. لا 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 هذا الشيء الوحيد اللي ما بتفق فيه. BFA يمكن ك expansion بس مو ب 8.3 8.3. لا خسي ك expansion مسخر. 8.3 8.3 8.3 هو الزق 8.3. مشكلة BFA ترى 8.3 اكثر شيء، ال Essence كان حلو بس 8.3 دمر اللعبة. ما اعرف هاي 8. لا لا وين؟ انت شي تقول بتشوف الحين Shadowlands ترى مو بنفس ايه يا اخي هال comp وايد صعب. اقول لك بسوي sap حق ret هني، بسوي sap حق ret، ادخل ال combat يا okay؟ ايه بسوي sap the open. شو ها؟ طلعني. بالحظ. Nice nice nice. يعينك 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 يعينك. سوى vanish. سوى trinket، بسوي ال blind، لا دقة. سويت full kidney حقها. بس هي sap rogue. سويت sap. We go rogue, okay? We go rogue. That's still recharging. That spell isn't ready yet. لا مو بالحين. Oh my God. I can't cast that. Nice. لا ما ذبحوه ما ذبحوه. Nice. انا بعيد انا بعيد انا بعيد انا بعيد. يعينك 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 يا حبيبي. Yes. مات مات، اعطيته ambush. ها؟ Oh shit, that's huge. Holy shit, that's huge. Nice. Yo, keep it real. بالحظ سوى divine storm. ما حد يسوي divine storm شي، ما حد. إيه، بس random. إيه، عارف، عبود عارف. عبود عبود، مو بالحظ خبرك. Human والله لو بس لا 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 لا، انا بعيد انا بعيد. اعرف وين human يشوفني. انا طلعت humans كم مره حميد، انا بعيد. بس انا اللي اتوقع، انا اتوقع شوف، يا بالحظ يا شيء ثاني، يا ال rogue شافني قال له ايه سو شي سو شي. انا هاللي اتوقعه، ان ال rogue شافه. لا. ايه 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 ايه. والله هذا يمكن ولا مرة شفت حد، لا ولا حتى رايكو شفته يسوي هال play، يسوي nova في نص ال charge. عبادني سواها بالحظ بال Ice Barrier. Oh my God, but you're insane. Flip it, bro. يقول شو جايبنا مقلات عندنا ها؟ Enhancement might be ممكن. لا لا تشوف البفات عليه. انا سويت ال sap، هو هني ورا الجدار. اذبحه. هني هني سويت ال sap حقه. Druid. ممكن we go ممكن. بسوي ال blind اذا دقه، اذا سويت ال blind. سويت دقارت. Cheap shot DR. اوه okay. اتحرس هو الملد يا تميت فوق راسه، اقول شو السالفه ليش جي؟ ايه سويت vanish. ترى تعيش بس حاول تعيش لين wolves okay؟ سوي لهم nova whatever. بيتضبق عبالي. انا سهيل. كاني سهيل انا سهيل. ترى هذا من تسوي له root نفس ال warrior يتبهدل ما عنده شيء. Okay يعينك. الحين بعطيك tricks of the trade. 3 2 1. بصير vanish garrote. Well done. Have a good one. هذا بال BSG. المشكلة لا، I have to sap. هذا هو، أنت لازم تلاحظ هالشيء. إن I have to sap. DB، لازم تسوي DB poly إذا ما بتسوي sap. هي دي freeze اللي هو DB مال هني. DB مال هني صح؟ That is some retail shit, bro. DB poly. Yeah. يا اخي كشخة Dragonflight هني، لان نحن ثلاث اربعة نلعب arena، يعني انا وانتو فيني وحميد، فنجلس نبدل comps. بس يلعب rogue. ايه زين، يروح يلعب يا عباد RMP احسن عني. تلعب holy paladin صح بني؟ Yeah. إيه، يلعب Holy Paladin بعد، صح، يلعب Holy Paladin. خليه يلعب ياك monk يا اخي، والله ال combo OP يا اخي، الله يخليك العب Dragon. Oh تعال، صح، that's true. Oh ليش ما نلعب يا اخي؟ Rogue يا عباد، rogue يا ها. God damn. Okay. Okay، rogue Holy Paladin، just saying. ايه بال combo قوي يا اخي. ايه يا ريال، what؟ ثواني، بشيل ال sap هذا. سوى لك انت sap. Nice، good go. سويت vanish انا بعديها. ايه ب heal الحين. ايه، double trinket طلعنا، double trinket، بس الحين ما نعرف وين هاكي. الحين لازم تسوي 1 v 1 انت وياها. ايه، بس لازم تسوي 1 v 1. اوه يلا يلا، بس ها، شفت Shadow Dance شو تسوي؟ غبي، ليش طلع عليك ال rogue؟ تعالوا خليني اعطيك damage. It's not ready yet. It's still recharging. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet. That's still recharging. Time is money, friend. اكيد. I actually want to play Rogue ترى حميد كم والله واحد، في واحد ما شاء الله وياي يلعب، احمد اسمه، وايد لعيب ترى ما شاء الله. في ال rogue هني تبغى تلعب؟ Nice. ولا retail؟ No, in here, in here. يبغى يلعب احمد ترى، والله احمد وايد لعيب ترى، لو تشوفون احمد هارون يلعب، والله ما شاء الله لعب وايد. انا شفت يلعب صراحه لعيب. Class. يلعب rogue أحمد. Rogue. Oh, Rogue? Let's go, dude. Alright. هو كان rank 1 في Cataclysm. Oh. I mean, it's kind of similar, but it's not very similar, so it does the job. لا، Cataclysm غير، مو بنفس الشيء وايد. Hey, it's not the same, but لا، مو بنفس الشيء. Yeah. ال rogue الصراحه، ال rogue تقريبا نفس الشيء، يعطينا بس شو اسمه هاي اللي على الارض، اللي على الزوليه. بس هاي ما اعرف شو smoke bomb. ايه، smoke bomb. Yes, smoke بس bomb. ما اعرف اذا اقدر اقول ال arena ككل نفس الشيء، لان في وايد حركات، ring of frost، ما ادري شو، في اشياء. إيه، اكيد ال arena بكبره يتغير حسب كل الكلاسات تتغيروا. إيه، فما ما اظن نفس الشيء تقدر تعتبر It's انه not. ايه، بس اقصد من ناحيه ال gameplay مال rogue هي نفس الشيء. Even في yours ال arena are بس. way different. The rogue gameplay. عباد. لحظة شوي. ما spell power 19 spell power. عباد، sap Holy Paladin، go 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 go. شو طلع؟ سويت sap والله، انت ما سويت شيء؟ كيف يس يطلع؟ شو هذا؟ كان عليه شيء، كان عليه شيء والله، مثل seal. لازم اعرف شو هال seal. الحين ابوي ما اعرف، رقعه، بسوي له blind، بسوي له blind هني. سويت له blind. Full kidney يموت. اوه nice blanket، holy shit، رقعناها. لا، في شيء حطاه، اظني كل ما ياكل damage يطلع. هذا ال icon ماله، هذا حاط عليه. That's an AoE sac. Paladins have two sacks. اقول AoE sac شكلها شي صفرة. AoE sac. Yeah. What's up? لا، /omni cd 3، /omni cd، تدخل visibility، لا، تدخل جنر، لا، بل Yo. Yeah. هذا هني. It's because of it. Gotcha. اسمها Divine Sacrifice. Divine sacrifice. Yes. I'm assuming yes. ايه ايه. That's the one. So Divine they have two Sacrifice. sacks. نفس retail عباد، نفس retail، بس retail خس 2 sacks، 2 pops، divine shield. لا، ها BFA اظن كانت موجود. ممكن Shadowlands. شلوها. ايه. شلوها، انا اتذكرها BFA اكثر ما شلوها. نرفوه ترى ال Paladin تمام، ينرفونه تحيد عبود. يستاهل. جزم. Hunter Priest. كنا نلعب grief بعد Disc MM، حد يلعب Disc MM يعني. ايه واضحة من السبكات اللي كنا نلعبها. Yep. ايه ترى عباد قلت لك one go يوم ما عندهم trinket، تعيد قلت لك قبل ما عندهم trinket انهم مسوي شيء. Okay، we go Paladin. Okay، بحاول اسوي له sap. Okay، طلعك، go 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 go. Charging. I can't use that yet. That's still charging. هذا tank. Isn't ready yet. حاط shield. Can't cast that yet. ما شغل shield wall، بس بال sac سويت interrupt. افا، ما يستوي immune، ما يستوي يشيل عنه. Nice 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 nice. Oh man man man، سويت vanish بس بطلع، لازم اسوي شيء. مت. ما ماشي damage، انا ما عندي damage ترى، انا اعتمد على damage ك اول go. كنت مسوي Shadow Dance كل game، استوت هذه الحركه الا هال game لان ميول shield من البدايه تعرف، وترى شي. بس اطلع اطلع. شو فيك؟ لا، 1.3 ثاني. Yo, لا. Hey, I think it's a boost then. ها؟ Is he boosting? انا شفت 1.3 يا ابوي ثانيتها. لازم ندخل احمد هارون Discord، بس تعرف شو مشكلته؟ ما يبغى ينزل ExitLag. لا احمد، كيف تلعب؟ كل حد يدش Discord، ما أعرف يعني الصراحه، ما أعرف. وايد استانس عليه، وايد فنان، وايد طيب، يعني شي حتى من لو واحد مو بلعيب ويقول له شو يسوي وقال طلع صح يتقبل، مو بيعاند ويعاش ويضارب. هي ما يعاشي، ما يضارب، ما يكبر الموضوع، يسبك نفس واحد. ها احمد وايد زين، احمد. لا بس عبود ناصر اخس واحد في كل شيء. ناصر البارح والله عبود عمر ما تفهم، والله لو تقول حق عبود عمر سالفه يتخبل موضوع، والله العظيم مستحيل. ايه قلت يروح. قول حق فيني جي، فيني جي healer. ها شو. Oh nice، yo yo، قول لي. I mean I've never يعني played a healer like a hardcore, so I usually would have a keybind usually. Yeah. So that's what I would do. Holy fuck, bro. We go lock، ها we go lock. بسوي sap حق هذا. جاهز عمرك؟ انت جاهز؟ انت لما اختفي قول لي بسرعه. Okay، بسوي sap حق ال Paladin. 3 2 1 sap. بيسوي لي seduction، سويت kick. No fucking way, dude. Oh man، ال Shadow Dance مالتي كثير الموليدة تعملوه. انا stunned، كنت feared، الحين stunned، الحين انا feared again، الحين immolate علي. Nice nice، that's huge. سويت vanish ببلاش، ما سويت هذا الشيء. Okay، سوالي سويت interrupt، بسوي blind حقاتي، سويت blind، بسوي كدني هني. اخ ياني charm ولا كنت بسوي vanish ثاني. سويت kick، سويت kick. Nice nice. بزخها بزخها stun هني. سويت kick. سويت ال guard. لا لا انا ما عندي شيء الحين. لا سويت العب monk. ما بتلفل Holy Paladin؟ سوي كدي؟ Wait. Most likely, I was forced to kind of not really forced, but my guild are saying he need you in the raid, so I'm most likely going to play. Yes, I've been loving it. So. Yeah. Yeah. Keep it real. So we can. كست ما اعرف ترى انت ما كنت على mount؟ Yikes. هي كنت على mount ولا هي ما كنت على mount؟ لازم تخبرني عشان بعرف انك انت ما كنت موجود. انا عقب ال game عرفت، مو في نص ال game. Have you guys ever considered going to an HPL? Instead of the deep ايه بس مو بيا warlock لانه وايد يروم يخرب. على الاقل يوم انا اكون على ال warlock اروم اسوي kick على pet. يوم اكون على ال paladin بيجلس يسوي هذا من بعيد ما اقدر اسوي شيء. لا سوي tap بس. All right. هذا يخرب بيته مير لول عند step kick على gargoyle macro. انا كم مره سويت step kick على gargoyle بس بدون It's too much, bro. لا بس احس بالصح اللي سواه مير. انا لازم اسوي هالشيء صراحه ينفع. انا اسوي step kick بس شي اسوي click عليه step kick. والله احنا كنا نعطيه cyclone، حتى احمد ساعات كان يسوي له blind. تخيل يخسر blind. Yeah. We go disc، we go disc. ها nice nice، ان شاء الله ما يطلعك. هو هني زين. سير صوب ال tomb، سير صوب ال tomb. طلعك؟ شباب، خير، وايد ما كنت اعرف. هذا. بفتح على ها بس. فتحت عليه، سوي blind ذاكي. سويت trinket. ايه. انا فواتش full على ها. ايه بس انا ما اقدر اساعدك الحين، ما اعرف شو اسوي في هاي الحالة. انا تحركت okay. لا bro لا تشوف. انا بقول لك حرام والله. انا اتحرك okay، كنت اقدر اسوي لي sap من وقت. كنت اقول لك هو ورا ال tomb ال priest، كنت اباك تكون هناك عسب اسوي late sap على ال DK بعدين نجي مع ال priest، فهمت؟ يا اخي احمد لو يلعب بس والله شباب لو يلعب Dragonflight بس هو ما يقتنع، هو بس يقتنع في Cataclysm. حتى WotLK يعني عادي يودر اي وقت، بس Cataclysm بس ما اعرف. Vanish ولا؟ هي اصلا بس ما في improved vanish صح؟ مو improved هذا الشيء. زين greater invis مال Legion مال mob مال BFA، تعرف شو عبود تسوي؟ Greater عارفة. Invis كلنا نسوي invis. ما ادري. هي بس هي ما تطلعك من combat instantly، لكن اذا كنت فيها 8 ثواني تطلع. ما في. الطريقة الوحيدة ان اذا انت في reset تحط على عمرك shield، زين، وتشردون حتى لو عليك dot بس عليك shield خلاص. يصير فرق. Greater Embers بس يصير يسوي فرق. reset. لا تختفي يا عيل، اركب mount، لا تختفي. شو الفايدة تختفي؟ اركب mount، خليك الوسط. سويت sub حق هذا بس ما كنت اقصد. انت رمت تضارب يا ولا؟ اوه هذول feral طلعني. That spell isn't ready yet. سوى كدي، سوى. انا سويت vanish، سويت vanish بس عليه dot. يساكل. ها انت okay؟ انت okay؟ شو؟ Oh my God، لا! يكون stunned. بسوي ال blind، بسوي ال blind. انا ميت، انا ميت. شو استوى؟ game ك ان شاء الله. وتر اللعب يودر بسرعة، شي لاعب بس اول expansion خلاص كله. عباد، صير بعيد سوري، هذا ما عنده شيء، ما ادري ليش يستجاب لي. انت ما عندك mana، عندك evocation. ليش؟ والله وايد وهقت عمرك، انت وايد وهقت عمرك. هذه فوق بعد غلط اظن. ترى شبت عليه. يا اخي بليتر وايد خاصة في كلاسيك. ليش ما تحط nova icon؟ يذبح حرام. بيصير sacrifice مال pet. My mana is low. كلمني اليوم مسكينة ما قدرت العب. هو ترى عادي اللي يلعب rogue mage يعني عباد تبغى تجرب يعني احمد يعني تبغى تجرب. What's up? حتى rogue عبد الله. شو؟ زين عباد، شوف 1 في 1 situation انت وايد تجابل. بعطيك خطه. سو polymorph حق ال target، زين، ويوم pet عليك سو له nova، سو blink بعيد، سير سوري كل واشرب evocation whatever شي. انت بتكون وايد okay. تم سوي re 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 re، تروم تسوي re من يوم ليوم باكر. زين بيرد عندك مال pet، بيرد عندك Icy Veins، بيرد عندك كل شيء، خل كل شيء يرد عندك اذا انت مو مرتاح على 1 في 1. بعدين انت يوم بتسوي دي انا لسه اقول لك in general، in general مو بس هال game. زين ويوم بتسوي deep freeze لا تنسى على اخر شيء تسوي cone of cold، مو بس ice lance عشان يكون slowed. بعدين انت تخلي ال target ولا كأنك frost mage، كأنك fire mage، تخليه يمشي سريع. ما ادري فهمت شو قصدي. We go shadow. بحاول اسوي sub حق هذا كتبه هي. أوه. والله ما سوى لك sub، سوى لك ودشن combat، ودشن combat سوى mass dispel إيه. ما قدرت اسوي شيء. Okay انا داش عليه، ها بسوي blind حق اكي. Okay okay انا هني بسوي cloaks vanish شكلي، full dots عليه كل شيء. ان شاء الله ما يطلعوني. ما طلعوني. عندي blind، عندي blind. Okay انا بعيد، انا بعيد. Blinding. سويت. الله سوى dispersion على ال Shadow Dance. انا كنت بعيد عباد اني سويت vanish. اوه ذبحته. ايه ما عندي شيء. سوى instant، شو اسمه، instant Ice Block. Okay سوى على ال blind. ما اشوف فايده. Ice Block، Ice Block. ها شو؟ هو هدفهم يدخلون combat، تعرف؟ مرة انا الحين 72 ها؟ زين وايد زين. بلعب وياك بال Priest، Disc Priest ترى، ولا Disc Priest whatever رتري. لا ما بلعب DPS، ما بلعب شيء اي شيء. Shadow Priest رتري. محمد اخوك كان يلعب، محمد عبد الله تعرف شو؟ Ret Mage كان يلعب. انا كنت العب يا محمد اخوي Ret DK. انا كنت واحد، انا كنت بلعب. انا ترى والله لو سعود بيلعب بلعب Preg حرام قسم. تعيد عباد يوم لعبنا ضد هاك ال Preg كيف ايش؟ والله العظيم يا اخي شو هذا؟ يدار والله يدار ما ينضرب. تعرف ان Preg يستوي اقوى صح؟ ايه late game ايوه. Enhancement. يلا جهز عمرك. سويت sap. Please open. سوي stun. Okay. ايه طلعوني عقب ما يسكت vanish. حلو. شي blind؟ ميت. ان شاء الله تذبحه. Nice. باتك صار نو بشيب. هي بس لازم max range، ما تخليه يسوي LOS. خسار ال position زيك. اطلع في ال open، لا تتم على ال tomb، اطلع في ال open. عبد العمر غيرت ولا؟ انا مغير full الحين. لازم يكون عليه slow، ما عليه slow. Blink في ال open يعني. خليك في ال open، خليك. لا انت خليك في ال open، لا تصير غلطان. زين شوف يوم سويت له sheep، افتح عليه وهو في ال open وانت في ال open، فهمت؟ لا يوم انت سويت له sheep هو كان في ال open، افتح عليه وهو في ال open، افتح عليه وهو في ال open، خلاص ما بيروح يسوي شيء، بيتم يحاول يشرد لين ال pool. تم في ال open في النهاية وهو لازم يجيك، في يصير بعيد يا اخي، يا اخي يصير بعيد بعيد بعيد، خليك بعيد، تم كل واشرب وهو بيجيك، لانك انت تقدر تاكل تشرب وهو ما يقدر. سوي لي nova، اذبح ال pet. كان عندك full mana وكان عندك evo، كان عندك full mana. زين كان عندك full mana و full health وكان عندك evo، وبس pet كان بيكون عليه. عندي mage. يا اخي هذاك استعمل كل cooldown، تعرف؟ والله العظيم استعمل كل cooldown. وايدين. سعود سعود ما يباله وايد عباد، سعود عادي يعني لو بيلعب بيراويك damage damage ما. انا احس Death Knight اصعب واحد، عقب يمكن فرق بس عشان anti magic. اختفى اختفى اختفى. okay بعده داخل داخل داخل. okay هو عند ال priest يعني. انا بسوي sap حق ال priest هني، سويت sap. بعدين بسوي sap mage، ها؟ ان شاء الله اقدر. هو وين؟ وين طلع؟ وين عندنا؟ هذا هو في ال tomb. يلا بسوي sap mage، ها؟ That spell isn't ready yet. ايه. That's still recharging. I can't cast that yet. okay ان شاء الله يموت. بس عندي blind، عندي كل شيء. vanish. لا بعدين سوى summon gargoyle. بعدين انت كنت في position يعني انت مسوي لي sheep زين، كنت روم تفتح عليه وهو لين ما يصير عند الجدار ما كان عنده death grip ولا EMS ولا شيء، ولا شيء كان عنده. زين هو لين ما يمشي عند الجدار بيطول، بيكون health low، بيكون health low وانت health ك full mana، خلاص انت ما لازم تصير، خليك بعيد. هو شو عنده يسوي regen؟ ما عنده شيء. خليه يسوي ان شاء الله first aid لين full health. صعب، عارف انه صعب يعني Death Knight يفوز على mage، ما اقول لك ما يفوز، بس هاك ال game ما كان عنده ولا cooldown، عندك evo full health full mana، انت شي تحاول تدش عليه تبند عليه، اكيد هو بيفوز في هال fight يعني مستحيل انت تفوز. ما ترى تسوي sheep pet اذا عليك. ما يستوي ما يستوي. priest يستوي. ليش انت مسوي stream؟ بعدين حطها، بعدين هاك الوقت انت خلاص checkmate اصلا، انت ما تقدر تسوي شيء هناك. بعدين انت تتكلم، بعدين انا كنت اتكلم ورا يوم سويت له sheep، انت second sheep. هي. shadow. مستحيل عبود وانت Grasp مستحيل شي كان lag قبل، وايد وايد lag. لا ما كان lag. الحين كيف شي؟ شو ها؟ هو تحتك عباد، هو تحتك، هو عندك الحين فوق راسك ال shadow priest. بسوي له sap هني، سوي له sap في نص ال map. nice nice. لي sap، لي sap، افتح عليه، افتح. ما اقدر اسوي لي sap، سوى لي انا sap. سوي لي فوق blizzard. فكرت. إيه، شو هذا؟ والله العظيم ما تبغى تلعب. سويت. go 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 please، بيموت بيموت. انا وايد okay، انا وايد okay. ها انزل تحت، انزل تحت عشان oh my God ما اقدر اصير اعطيه، بيخوز عن bleed. لو خلاص عن bleed، سوي لي blizzard هناك فوق راسي. لا كان في ورا الجدار. خلاص خسرنا ال game. عندي blind، عندي كل شيء بس. oh nice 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 nice. سويت blind حق اوكي. go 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 go. سويت sap حق اوكي، سويت sap حق اوكي، اذبحه please. تقدر؟ اعطيته ambush. انت سويت يحاول shadow fiend علي. ان شاء الله ما يجيني shadow fiend. ما يعني. سوى change target. ترى تعيش، انزل تحت، انزل تحت عادي، سوي لهم في 2. يسهيل يسهيل يسهيل. بيصير res؟ بفتح عليه ها عقب شيء. يلا. بس ميت. Holy shit، كيف لعبت صح انا. Oh my God، بس nice انك طلعت، ولكننا بنخسر تعرف. Interesting. والله بهدلت ال rogue مسكين. تعرف شو سويت له؟ سويت له cheap shot، سويت له حركه retail عباد، cheap shot. إيه، لا، ترى ما استعمل trinket على ال poly، استعمل سوى له dispel. ترى انا شو، لا ما استعمل trinket عليها، سوى trinket. ترى خليني اكمل. سويت له حركه retail، سويت له cheap shot، سوى trinket، سوى cheap shot again، بعدين سويت له kidney shot. ترى شي قلت لك افتح، فتحت عليه full هناك. بنجي full time PvE الحين، ها raid ما ادري شو. Yeah, bro. Like the thing is, it's like I cannot play arenas, bro. Like I cannot find anybody to play, and if I موجودين احنا، الله يوم قلنا لك ترى تعرف شو Dude, قلنا this له من is- pre-patch، ياسين نقول له العب جهنس، ياسين نقول له. Dude, I'm like at the moment I am level 77, bro. I'm leveling. I'm hard spamming ايه Gehenna. بس انت خير، عندك متأخر تسوي له أنت. boost صح؟ Dude, I'm trying, bro. What do you لا، mean? بس كان عندك character تقدر تسوي له boost، انت قلت في جهنس تحيد. Yeah, I did boost it, ترى. I did. I did. I هو اي class، اي class تلعب؟ Rogue؟ Rogue, of أكيد. course. Marksman، rogue، لا druid druid druid. قصوا عليك PvE ها. ايه. اوه ممكن بيجو، ممكن بحاول اشيل ال trap ماله، شيلت ال trap ماله، sapping going. Disorient يعني، nice poly. سوي له blind لل hunter، سوي له blind. يموت. شوف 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 شوف. He's not in combat. I can sap. ليش شي ما يطلع لي PvP icon؟ الحين طلع لي. Snake trap. يلا يلا. Kidney. سيد سام. اوه كيف سواها؟ يلا play until we lose ها؟ Yo, glad I could help. آخ. عمور والله اللي ضحكني يا اليوم، تنس طاولة يا ولد. الله والله ضحكني يا أخي. تنس طاولة. تنس طاولة والله. لحظة لحظة، خليك مختفي سكتب لحظة شوي. خلاص ما في بني Dragonflight بني خلاص، GG. I wait. يلا يلا، okay. هم هناك. Rotary enhancement، بسوي sap على ال enhancement. Okay, we go enhancement. Okay, بسوي sap rotary. Let's go enhancement. 3 sapping now. سوى trinket sac، سوى trinket sac. ها، greater sac. سوى لي RUP، سوى لي stun. بسوي trinket evasion parry. سوى على هذا، سوى another sac. سوي له هاي. اختفيت اختفيت اختفيت. اي، اختفيت اختفيت. Divine Shield، ليش ما تسوي block و full؟ Okay، بس احس غلط تقول ها. سوي Divine Shield، سوي block. ايه، ترى عندي blind الحين، اقدر اسوي blind rotary. 3 2 1، blind rotary. لا لا، مو DR، هذا DR cheap shot. كنت لازم اصير ولا كنت بموت. ايه، ال wolves يطولون، 40 seconds يطولون. Yep، وايد يسوون HD. خلاص، وقف. Divine sac، sac، بعدين Divine Shield. Yep، انا كنت ابى اصير Paladin اصلا من الاساس. تعرف ليش ما احب اصير enhancement؟ لان اول شيء enhancement سهل تسوي له CC. ثاني شيء enhancement عنده Shamanistic Rage، reduce damage by 40%. ثالث شيء عنده Spirit Wolves، ونحن نقدر ن counter ها كل بشيء واحد. تعرف شو؟ Frost Nova و sheep يعني. لا لا، مو بقصد Spirit Wolves، اقصد كل هذه قلته على ال Shaman يعني. بس تسوي Frost Nova Shaman، Shaman ما يطلع من Frost Nova، يتم نفس warrior. ايه tanky. ايه، ترى ال rotary ما عنده شيء. ال rotary ما كان يعني كان لانه هو بيكون الكل target بيستعمل trinket بعدين ما عنده.